إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صل على محمد وآل محمد۔ دعائے جوشن کبیر پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مروی ہے، اللہم صل علی محمد وآل محمد، جو دعا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی 1001 صفات پر مشتمل ہے۔ اس دعا کے 100 فقرے ہیں، اور سید الملائکہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے یہ دعا پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تعلیم فرمائی۔ شبہ قدر میں اس دعا کا پڑھا جانا دنیا بھر کے شیعوں کے درمیان مرسوم ہے، آپ جانتے ہیں اس بات کو۔ بعض مومنین ایک حدیث کی روح سے دعائے جوشن کبیر کو اپنے کفن پر بھی لکھواتے ہیں۔ امام سجاد علیہ السلام نے اپنے والد ماجد امام حسین علیہ السلام سے، اور آپ نے اپنے والد ماجد امام علی علیہ السلام سے، اور امام علی علیہ السلام نے اپنے روحانی باپ اور استاد رسول اللہ سے اس دعا کو بیان فرمایا۔ ایک جنگ کے دوران رسول اللہ ایک بہت بھاری زرہ پہنے ہوئے تھے جو آپ کے جسم کے لیے تکلیف دے رہی تھی۔ زرہ کو کہتے ہیں جوشن۔ تو جبرائیل نازل ہوئے اور خدا کا سلام پہنچایا اور فرمایا کہ آپ اس زرہ کو اپنے بدن سے اتار دیجئے، اس کے بجائے یہ دعا پڑھیے جو اللہ آپ کو تعلیم دے رہا ہے، اور یہ دعا آپ کے لیے اور آپ کی امت کے لیے امان کا باعث ہے۔ ایک مل کے صلوات بھیجیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ چونکہ زرہ کے بدلے یہ دعا پڑھی گئی لہذا اسے جوشن کبیر کہا گیا، یعنی سب سے بڑی زرہ۔ آخری جملہ یہ کہتا ہوں کہ ایک روایت یہ ہے کہ جو بھی گھر سے نکلتے وقت اس دعا کو پڑھے گا اللہ اسے محفوظ رکھے گا، اسے ثواب عطا فرمائے گا۔ جو اپنے کفن پر لکھے اللہ عذاب قبر سے محفوظ رکھے گا۔ جو اس کو رمضان کے آغاز میں پڑھے اللہ شب قدر کی فضیلت کا ادراک اسے عطا فرما دے گا، اور جو ایک مہینے میں 3 مرتبہ اسے پڑھے اللہ اسے ساری زندگی اپنے حفظ و امان میں رکھے گا۔ لہٰذا ماہ رمضان میں سے 3 مرتبہ پڑھا جاتا ہے، شب 19، شب 21 اور شب 23۔ مل کے صلوات بھیجیں محمد و آل محمد۔ اللہم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرجهم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم انی اسألک باسمک یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا مقیم یا عظیم یا قدیم یا علیم یا حلیم یا حکیم، سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب یا سید السادات یا مجیب الدعوات یا رافع الدرجات یا ولی الحسنات یا غافر الخطیات یا معطی المسئلات یا قابل التوبات یا سامع الاصوات یا عالم الخفیات یا دافع البلیات، سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب یا خیر الغافرین یا خیر الفاتحین یا خیر الناصرین یا خیر الحاکمین یا خیر الرازقین یا خیر الوارثین یا خیر الحامدین یا خیر الذاکرین یا خیر المنزلین یا خیر المحسنین، سبحانک یا الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب یا من له العزة والجمال یا من له القدرة والكمال یا من له الملك والجلال یا من هو الكبير المتعال یا منشئ السحاب الثقال یا من هو شديد المحال یا من هو سريع الحساب یا من هو شديد العقاب یا من عنده حسن الثواب یا من عنده الكتاب، سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا
من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا حنان يا منان يا ديان يا برهان يا سلطان يا رضوان يا غفران يا سبحان يا مستعان يا ذا المن والبيان. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من تواضع كل شيء لعظمته، يا من استسلم كل شيء لقدرته، يا من ذل كل شيء لعدته، يا من خضع كل شيء لهيبته، يا من انقاد كل شيء من خشيته، يا من تشققت الجبال من مخافته، يا من قامت السماوات بأمره، يا من استقرت الأرضون بإذنه، يا من يسبح الرعد بحمده، يا من لا يعتدي على أهل مملكته. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. सलवात भेज दीजिएगा। يا غافر الخطايا يا كاشف البلايا يا منتهى الرجايا يا مرسل العطايا يا واهب الهدايا يا رازق البرايا يا قاضي المنايا يا سامع الشكايا يا باعث البرايا يا مطلق الأسارى. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا ذا الحمد والثناء يا ذا الفخر والبهاء يا ذا المجد والسناء يا ذا العهد والوفاء يا ذا العفو والرضا يا ذا المن والعطاء يا ذا الفصل والقضاء يا ذا العد والبقاء يا ذا الجود والسخاء يا ذا الآلاء والنعماء. سبحانك يا لا إله إلا الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مانع يا دافع يا رافع يا صانع يا نافع يا سامع يا جامع يا شافع يا واسع يا موسع. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا صانع كل مصنوع يا خالق كل مخلوق يا رازق كل مرزوق يا مالك كل مملوك يا كاشف كل مكروه يا فارج كل مهموم يا راحم كل مرحوم يا ناصر كل مخذول يا ساتر كل معيوب يا ملجأ كل متروك. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا عدتي عند شدتي يا رجائي عند مصيبتي يا مونسي عند وحشتي يا صاحبي عند غربتي يا ولي عند نعمتي يا غياثي عند كربتي يا دليلي عند حيرتي يا غناي عند افتقاري يا ملجئي عند اضطراري يا معيني عند مفزعي. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا علام الغيوب يا غفار الذنوب يا ستار العيوب يا كاشف الكروب يا مقلب القلوب يا طبيب القلوب
يا منور القلوب يا أنيس القلوب يا مفرج الهموم يا منفس الغموم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا دليل يا قبيل يا مديل يا منيل يا مقيل يا محيل. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا دليل المتحيرين يا غياث المستغيثين يا صريخ المستصرخين يا جار المستجيرين يا أمان الخائفين يا عون المؤمنين يا راحم المساكين يا ملجأ العاصين يا غافر المذنبين يا مجيب دعوة المضطرين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا ذا الجود والإحسان يا ذا الفضل والامتنان يا ذا الأمن والأمان يا ذا القدس والسبحان يا ذا الحكمة والبيان يا ذا الرحمة والرضوان يا ذا الحجة والبرهان يا ذا العظمة والسلطان يا ذا الرأفة والمستعان يا ذا العفو والغفران. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من هو رب كل شيء يا من هو إله كل شيء يا من هو خالق كل شيء يا من هو صانع كل شيء يا من هو قبل كل شيء يا من هو بعد كل شيء يا من هو فوق كل شيء يا من هو عالم بكل شيء يا من هو قادر على كل شيء يا من هو يبقى ويفنى كل شيء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مؤمن يا مهيمن يا مكون يا ملقن يا مبين يا مهون يا ممكن يا مزين يا معلن يا مقسم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من هو في ملكه مقيم يا من هو في سلطانه قديم يا من هو في جلاله عظيم يا من هو على عباده رحيم يا من هو بكل شيء عليم يا من هو بمن عصاه حليم يا من هو بمن رجاه كريم يا من هو في صنعه حكيم يا من هو في حكمته لطيف يا من هو في لطفه قديم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من لا يرجى إلا فضله يا من لا يسأل إلا عفوه يا من لا ينذر إلا بره يا من لا يخاف إلا عدله يا من لا يدوم إلا ملكه يا من لا سلطان إلا سلطانه يا من وسعت كل شيء رحمته يا من سبقت رحمته غضبا يا من أحاط بكل شيء علمه يا من ليس أحد مثله. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث
خلصنا من النار يا رب. يا فارج الهم يا كاشف الغم، يا غافر الذنب يا قابل التوب، يا خالق الخلق يا صادق الوعد، يا موفي العهد يا عالم السر، يا خالق الحب يا رازق الأنام. سبحانك يا لا الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا علي يا وفي، يا غني يا مليء، يا حفي يا رضي، يا ذكي يا بديع، يا قوي يا ولي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من أظهر الجميل، يا من ستر القبيح، يا من لم يؤاخذ بالجريرة، يا من لم يهتك الستر، يا عظيم العفو، يا حسن التجاوز، يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالرحمة، يا صاحب كل نجوى، يا منتهى كل شكوى. سبحانك يا لا إله إلا الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا ذا النعمة السابغة، يا ذا الرحمة الواسعة، يا ذا المنة السابقة، يا ذا الحكمة البالغة، يا ذا القدرة الكاملة، يا ذا الحجة القاطعة، يا ذا الكرامة الظاهرة، يا ذا العزة الدائمة، يا ذا القوة المتينة، يا ذا العظمة المنيعة. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا بديع السماوات، يا جاعل الظلمات، يا راحم العبرات، يا مقيل العثرات، يا ساتر العورات، يا محيي الأموات، يا منزل الآيات، يا مضاعف الحسنات، يا ماحي السيئات، يا شديد النقمات. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مصور يا مقدر، يا مدبر يا مطهر، يا منور يا ميسر، يا مبشر يا منذر، يا مقدم يا مؤخر. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا رب البيت الحرام، يا رب الشهر الحرام، يا رب البلد الحرام، يا رب الركن والمقام، يا رب المشعر الحرام، يا رب المسجد الحرام، يا رب الحل والحرام، يا رب النور والظلام، يا رب التحية والسلام، يا رب القدرة في الأنام. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا أحكم الحاكمين، يا أعدل العادلين، يا أصدق الصادقين، يا أطهر الطاهرين، يا أحسن الخالقين، يا أسرع الحاسبين، يا أسمع السامعين، يا أبصر الناظرين، يا أشفع الشافعين، يا أكرم الأكرمين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث،
خلصنا من النار يا رب. يا عماد من لا عماد له، يا سند من لا سند له، يا ذخر من لا ذخر له، يا حرد من لا حرد له، يا غياث من لا غياث له، يا فخر من لا فخر له، يا عز من لا عز له، يا معين من لا معين له، يا أنيس من لا أنيس له، يا أمان من لا أمان له. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا عاصم يا قائم يا دائم يا راحم يا سالم يا حاكم يا عالم يا قاسم يا قابض يا باسط. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. خلصنا من النار يا رب. يا عاصم من استعصم، يا راحم من استرحم، يا غافر من استغفر، يا ناصر من استنصر، يا حافظ من استحفظ، يا مكرم من استكرم، يا مرشد من استرشد، يا صريخ من استصرخ، يا معين من استعان، يا مغيث من استغاث. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. خلصنا من النار يا رب. يا عزيزا لا يضام، يا لطيفا لا يرام، يا قيوما لا ينام، يا دائما لا يفوت، يا حيا لا يموت، يا ملكا لا يزول، يا باقيا لا يفنى، يا عالما لا يجهل، يا صمدا لا يطعم، يا قويا لا يضعف. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا أحد يا واحد يا شاهد يا ماجد يا حامد يا راشد يا باعث يا وارث يا ضار يا نافع. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. خلصنا من النار يا رب. يا أعظم من كل عظيم، يا أكرم من كل كريم، يا أرحم من كل رحيم، يا أعلم من كل عليم، يا أحكم من كل حكيم، يا أقدم من كل قديم، يا أكبر من كل كبير، يا ألطف من كل لطيف، يا أجل من كل جليل، يا أعد من كل عديل. سبحانك يا لا الغوث الغوث. خلصنا من النار يا رب. يا كريم الصفح يا عظيم المن، يا كثير الخير يا قديم الفضل، يا دائم اللطف يا لطيف الصنع، يا منفس الكرب يا كاشف الضر، يا مالك الملك يا قاضي الحق. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. خلصنا من النار يا رب. يا من هو في عهده وفيه، يا من هو في وفائه قوي، يا من هو في قوته علي، يا من هو في علومه قريب، يا من هو في قربه لطيف، يا من هو في لطفه شريف، يا من هو في شرفه عديد، يا من هو في عزه عظيم، يا من هو في عظمته مجيد، يا من هو في مجده حميد. سبحانك يا الغوث الغوث.
خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا هادي يا داعي يا قاضي يا راضي يا علي يا باقي سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من كل شيء خاضع له يا من كل شيء خاشع له يا من كل شيء كائن له يا من كل شيء موجود به يا من كل شيء منيب إليه يا من كل شيء خائف منه يا من كل شيء قائم به يا من كل شيء صائر إليه يا من كل شيء يسبح بحمده يا من كل شيء هالك إلا وجهه سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من لا مفر إلا إليه يا من لا مفزع إلا إليه يا من لا مقصد إلا إليه يا من لا منجا منه إلا إليه يا من لا يرغب إلا إليه يا من لا حول ولا قوة إلا به يا من لا يستعان إلا به يا من لا يتوكل إلا عليه يا من لا يرجى إلا هو يا من لا يعبد إلا هو سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا خير المرهوبين يا خير المرغوبين يا خير المطلوبين يا خير المسؤولين يا خير المقصودين يا خير المذكورين يا خير المشكورين يا خير المحبوبين يا خير المدعوبين يا خير المستأنسين سبحانك الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا غافر يا ساتر يا قادر يا قاهر يا فاطر يا كاسر يا جابر يا ذاكر يا ناظر يا ناصر سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من خلق فسوى يا من قدر فهدى يا من يكشف البلوى يا من يسمع النجوى يا من ينقذ الغرقى يا من ينجي الهلكى يا من يشفي المرضى يا من أضحك وأبكى يا من أمات وأحيا يا من خلق الزوجين الذكر والأنثى سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من في البر والبحر سبيل يا من في الآفاق آيات يا من في الآيات برهان يا من في الممات قدرة يا من في القبور عبرة يا من في القيامة ملك يا من في الحساب هيبة يا من في الميزان قضاء يا من في الجنة ثواب يا من في النار عقاب سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من إليه يهرب الخائفون يا من إليه يفزع المذنبون يا من إليه يقصد المنيبون يا من إليه يرغب الزاهدون يا من إليه يلجأ المتحيرون يا من به يستأنس المريدون يا من به يفتخر المحبون يا من في عفوه يدمع الخاطئون يا من إليه يسكن الموقنون يا من عليه يتوكل المتوكلون سبحانك يا
الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا حبيب يا طبيب يا قريب يا رقيب يا حسيب يا مهيب يا مثيب يا مجيب يا خبير يا بصير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا أقرب من كل قريب يا أحب من كل حبيب يا أبصر من كل بصير يا أخبر من كل خبير يا أشرف من كل شريف يا أرفع من كل رفيع يا أقوى من كل قوي يا أغنى من كل غني يا أجود من كل جواد يا أرأف من كل رؤوف. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا غالبا غير مغلوب يا صانعا غير مصنوع يا خالقا غير مخلوق يا مالكا غير مملوك يا قاهرا غير مقهور يا رافعا غير مرفوع يا حافظا غير محفوظ يا ناصرا غير منصور يا شاهدا غير غائب يا قريبا غير بعيد. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا نور النور يا منور النور يا خالق النور يا مدبر النور يا مقدر النور يا نور كل نور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس كمثله نور. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث يا من عطاؤه شريف يا من عطاؤه شريف يا من فعله لطيف يا من لطفه مقيم يا من إحسانه قديم يا من قوله حق يا من وعده صدق يا من عفوه فضل يا من عذابه عدل يا من ذكره حلم يا من فضله عميم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مسهل يا مفصل يا مبدل يا مدلل يا منزل يا منول يا مفضل يا مجذل يا ممهل يا مجمل. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من يرى ولا يرى يا من يخلق ولا يخلق يا من يهدي ولا يهدى يا من يحيي ولا يحيى يا من يسأل ولا يسأل يا من يطعم ولا يطعم يا من يجير ولا يجار عليه يا من يقضي ولا يقضى عليه يا من يحكم ولا يحكم عليه يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. बस अब तक हम पहुंच चुके हैं. मिलकर सलवात भेजते मोहम्मद वाले मोहम्मद. पर दीगर नारे सलावात
يا نعم الحسيب يا نعم الطبيب يا نعم الرقيب يا نعم القريب يا نعم المجيب يا نعم الحبيب يا نعم الكفيل يا نعم الوكيل يا نعم المولى يا نعم النصير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا سرور العارفين يا منى المحبين يا أنيس المريدين يا حبيب التوابين يا رازق المقلين يا رجاء المذنبين يا قرة عين العابدين يا منفس عن المكروبين يا مفرج عن المغمومين يا إله الأولين والآخرين. سبحانك يا لا الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا ربنا يا إلهنا يا سيدنا يا مولانا يا ناصرنا يا حافظنا يا دليلنا يا معيننا يا حبيبنا يا طبيبنا. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا رب النبيين والأبرار يا رب الصديقين والأخيار يا رب الجنة والنار يا رب الصغار والكبار يا رب الحبوب والثمار يا رب الأنهار والأشجار يا رب الصحاري والقفار يا رب البراري والبحار يا رب الليل والنهار يا رب الإعلان والإسرار. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا يا من نفذ في كل شيء أمره يا من لحق بكل شيء علمه يا من بلغت إلى كل شيء قدرته يا من لا يحصي العباد نعما يا من لا تبلغ الخلائق شكرا يا من لا تدرك الأفهام جلالا يا من لا تنال الأوهام كنها يا رب يا من العظمة والكبرياء يا من لا يرد العباد قضاء يا من لا ملك إلا ملكه يا من لا عطاء إلا عطاؤه. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث خلصنا من النار या रब। इसके हर जुज़ में खुदा के 10 अस्माएं सिवाय इस जुज़ के जो नंबर 55 जो अभी आपने पढ़ा इसमें 11 नाम है खुदा के जो हमने पढ़े। या मन लहुल मसलुल अअला या मन लहुस सिफातुल उलिया या मन लहुल आखिरतु वल ऊला या मन लहुल जन्नतुल मावा या मन लहुल आयातुल कुबरा या मन लहुल अस्माउल हुस्ना या मन लहुल हुक्मु वल क़दा या मन लहुल हवाउ वल फ़दा या मन लहुल अर्शु वत्तरा या मन लहुस समावातुल उला। सुब्हानक या ला इलाहा इल्ला अंत الغوث خلصنا من النار يا رب। اللهم إني أسألك باسمك يا عفو يا غفور يا صبور يا شكور يا رؤوف يا عطوف يا مسؤول يا ودود يا سبوح يا قدوس سبحانك يا لا الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب
يا من في السماء عظمته، يا من في الأرض آياته، يا من في كل شيء دلائله، يا من في البحار عجائبه، يا من في الجبال خزائنه، يا من يبدأ الخلق ثم يعيده، يا من إليه يرجع الأمر كله، يا من أظهر في كل شيء لطفا، يا من أحسن كل شيء خلقه، يا من تصرف في الخلائق قدرته. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا يا حبيب من لا حبيب له، يا طبيب من لا طبيب له، يا مجيب من لا مجيب له، يا شفيق من لا شفيق له، يا رفيق من لا رفيق له، يا مغيث من لا مغيث له، يا دليل من لا دليل له، يا أنيس من لا أنيس له، يا راحم من لا راحم له، يا صاحب من لا صاحب له. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا كافي من استكفى، يا هادي من استهدى، يا كالي من استكلى، يا راعي من استرعى، يا شافي من استشفى، يا قاضي من استقضى، يا مغني من استغنى، يا موفي من استوفى، يا مقوي من استقوى، يا ولي من استولى. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا خالق يا رازق يا ناطق يا صادق يا خالق يا فارق يا فاتق يا راتق يا سابق يا سامق. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من يقلب الليل والنهار، يا من جعل الظلمات والأنوار، يا من خلق الذل والحرور، يا من سخر الشمس والقمر، يا من قدر الخير والشر، يا من خلق الموت والحياة، يا من له الخلق والأمر، يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، يا من ليس له شريك في الملك، يا من لم يكن له ولي من الذل. سبحانك يا لا إله إلا الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من يعلم مراد المريدين، يا من يعلم ضمير الصامتين، يا من يسمع عنين الواهنين، يا من يرى بكاء الخائفين، يا من يملك حوائج السائلين، يا من يقبل عذر التائبين، يا من لا يصلح عمل المفسدين، يا من لا يضيع أجر المحسنين، يا من لا يبعد عن قلوب العارفين، يا أجود الأجودين. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا دائم البقاء، يا سامع الدعاء، يا واسع العطاء، يا غافر الخطاء، يا بديع السماء، يا حسن البلاء، يا جميل الثناء، يا قديم السناء، يا كثير الوفاء، يا شريف الجزاء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا ستار يا غفار يا قهار يا جبار يا صبار يا بار يا مختار يا فتاح
يا نفاح يا مرتاح. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من خلقني وسواني، يا من رزقني ورباني، يا من أطعمني وسقاني، يا من قربني وأدناني، يا من عصمني وكفاني، يا من حفظني وكلاني، يا من أعزني وأغناني، يا من وفقني وهداني، يا من آنسني وآواني، يا من أماتني وأحياني. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من يحق الحق بكلماته، يا من يقبل التوبة عن عباده، يا من يحول بين المرء وقلبه، يا من لا تنفع الشفاعة إلا بإذنه، يا من هو أعلم بمن ضل عن سبيله، يا من لا معقب لحكمه، يا من لا راد لقضائه، يا من انقاد كل شيء لأمره، يا من السماوات مطويات بيمينه، يا من يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته. سبحانك يا لا إله إلا الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من جعل الأرض مهادا، يا من جعل الجبال أوتادا، يا من جعل الشمس سراجا، يا من جعل القمر نورا، يا من جعل الليل لباسا، يا من جعل النهار معاشا، يا من جعل النوم سباتا، يا من جعل السماء بناء، يا من جعل الأشياء أزواجا، يا من جعل النار مرصادا. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا سميع يا شفيع يا رفيع يا منيع يا سريع يا بديع يا كبير يا قدير يا خبير يا مجير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا حيا قبل كل حي، يا حيا بعد كل حي، يا حي الذي ليس كمثله حي، يا حي الذي لا يشاركه حي، يا حي الذي لا يحتاج إلى حي، يا حي الذي يميت كل حي، يا حي الذي يرزق كل حي، يا حيا لم يرث الحياة من حي، يا حي الذي يحيي الموتى، يا حي يا قيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من له ذكر لا ينسى، يا من له نور لا يطفى، يا من له نعم لا تعد، يا من له ملك لا يزول، يا من له ثناء لا يحصى، يا من له جلال لا يكيف، يا من له كمال لا يدرك، يا من له قضاء لا يرد، يا من له صفات لا تبدل، يا من له نعوت لا تغير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا رب العالمين، يا مالك يوم الدين، يا غاية الطالبين، يا ظهر اللاجين، يا مدرك الهاربين، يا من يحب الصابرين، يا من يحب التوابين، يا من يحب المتطهرين، يا من يحب المحسنين، يا من هو أعلم بالمهتدين. سبحانك يا لا إله إلا
الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا شفيق يا رفيق يا حفيظ يا محيط يا مقيت يا مغيث يا معز يا مذل يا مبدئ يا معيد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من هو أحد بلا ضد يا من هو فرد بلا ند يا من هو صمد بلا عين يا من هو وتر بلا كيف يا من هو قاض بلا حيف يا من هو رب بلا وزير يا من هو عزيز بلا ظل يا من هو غني بلا فقر يا من هو ملك بلا عدل يا من هو موصوف بلا شبيه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من ذكره شرف للذاكرين يا من شكره فوز للشاكرين يا من حمده عز للحامدين يا من طاعته نجاة للمطيعين يا من بابه مفتوح للطالبين يا من سبيله واضح للمنيبين يا من آياته برهان للناظرين يا من كتابه تذكرة للمتقين يا من رزقه عموم للطائعين والعاصين يا من رحمته قريب من المحسنين. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من تبارك اسمه يا من تعالى جده يا من لا إله غيره يا من جل ثناؤه يا من تقدست أسماؤه يا من يدوم بقاؤه يا من العظمة بهاؤه يا من الكبرياء رداؤه يا من لا تحصى آلاؤه يا من لا تعد نعماؤه. سبحانك يا لا الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا معين يا أمين يا مبين يا متين يا مكين يا رشيد يا حميد يا مجيد يا شديد يا شهيد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا يا ذا العرش المجيد يا ذا القول السديد يا ذا الفعل الرشيد يا ذا البطش الشديد يا ذا الوعد والوعيد يا من هو الولي الحميد يا من هو فعال لما يريد يا من هو قريب غير بعيد يا من هو على كل شيء شهيد يا من هو ليس بظلام للعبيد. سبحانك يا الغوث الغوث خلصنا من النار يا من لا شريك له ولا وزير يا من لا شبيه له ولا نظير يا خالق الشمس والقمر المنير يا مغني البائس الفقير يا رازق الطفل الصغير يا راحم الشيخ الكبير يا جابر العظم الكسير يا عصمة الخائف المستجير يا من هو بعباده خبير بصير يا من هو على كل شيء قدير. سبحانك يا الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا ذا الجود والنعم يا ذا الفضل والكرم يا خالق اللوح والقلم يا بارئ الذر والنسم يا ذا البأس والنقم يا ملهم العربي والعجم يا كاشف الضر والألم يا عالم السر والهمم يا رب البيت والحرم يا من خلق الأشياء من العدم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب.
اللهم إني أسألك باسمك يا فاعل يا جاعل يا قابل يا كامل يا فاصل يا واصل يا عادل يا غالب يا طالب يا واهب سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من أنعم بتولي يا من أكرم بجودي يا من جاد بلطفي يا من تعدد بقدرتي يا من قدر بحكمتي يا من حكم بتدبيري يا من دبر بعلمي يا من تجاوز بحلمي يا من دنا في علوي يا من علا في دنوي سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من يخلق ما يشاء يا من يفعل ما يشاء يا من يهدي من يشاء يا من يضل من يشاء يا من يعذب من يشاء يا من يغفر لمن يشاء يا من يعز من يشاء يا من يذل من يشاء يا من يصور في الأرحام ما يشاء يا من يختص برحمته من يشاء سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا يا من جعل لكل شيء قدرا يا من لا يشرك في حكمه أحدا يا من جعل الملائكة رسلا يا من جعل في السماء بروجا يا من جعل الأرض قرارا يا من خلق من الماء بشرا يا من جعل لكل شيء أمدا يا من أحاط بكل شيء علما يا من أحصى كل شيء عددا سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا بر يا حق يا فرد يا وتر يا صمد يا سرمد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا خير معروف عرف يا أفضل معبود عبد يا أجل مشكور شكر يا أعز مذكور ذكر يا أعلى محمود حمد يا أقدم موجود طلب يا أرفع موصوف وصف يا أكبر مقصود قصد يا أكرم مسؤول سئل يا أشرف محبوب علم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا حبيب الباكين يا سيد المتوكلين يا هادي المضلين يا ولي المؤمنين يا أنيس الذاكرين يا مفزع الملهوفين يا منجي الصادقين يا أقدر القادرين يا أعلم العالمين يا إله الخلق أجمعين سبحانك الغوث الغوث خلصنا من النار يا من علا فقهر يا من ملك فقدر يا من بطن فخبر يا من عبد فشكر يا من عصي فغفر يا من لا تحويه الفكر يا من لا يدركه بصر يا من لا يخفى عليه أثر يا رازق البشر يا مقدر كل قدر سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا حافظ يا باري يا ذارئ يا باذخ يا فارج يا فاتح يا كاشف يا ضامن يا آمر يا ناهي سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار
يا من لا يعلم الغيب إلا هو، يا من لا يصرف السوء إلا هو، يا من لا يخلق الخلق إلا هو، يا من لا يغفر الذنب إلا هو، يا من لا يتم النعمة إلا هو، يا من لا يقلب القلوب إلا هو، يا من لا يدبر الأمر إلا هو، يا من لا ينزل الغيث إلا هو، يا من لا يبسط الرزق إلا هو، يا من لا يحيي الموتى إلا هو. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا معين الضعفاء يا صاحب الغرباء يا ناصر الأولياء يا قاهر الأعداء يا رافع السماء يا أنيس الأصفياء يا حبيب الأتقياء يا كنز الفقراء يا إله الأغنياء يا أكرم الكرماء. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا كافيا من كل شيء يا قائما على كل شيء يا من لا يشبهه شيء يا من لا يزيد في ملكه شيء يا من لا يخفى عليه شيء يا من لا ينقص من خزائنه شيء يا من ليس كمثله شيء يا من لا يعزب عن علمه شيء يا من هو خبير بكل شيء يا من وسعت رحمته كل شيء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مكرم يا مطعم يا منعم يا معطي يا مغني يا مقني يا مفني يا محجي يا مرضي يا منجي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا أول كل شيء وآخرة يا إله كل شيء ومليكا يا رب كل شيء وصانعا يا بارئ كل شيء وخالقا يا قابض كل شيء وباسطا يا مبدع كل شيء ومعيدا يا منشئ كل شيء ومقدرا يا مكون كل شيء ومحولا يا محيي كل شيء ومميتا يا خالق كل شيء ووارثا. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث خلصنا من النار يا خير ذاكر ومذكور يا خير شاكر ومشكور يا خير حامد ومحمود يا خير شاهد ومشهود يا خير داع ومدعو يا خير مجيب ومجاب يا خير مونس وانيس يا خير صاحب وجليس يا خير مقصود ومطلوب يا خير حبيب ومحبوب. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من هو لمن دعاه مجيب يا من هو لمن أطاعه حبيب يا من هو إلى من أحبه قريب يا من هو بمن استحفظه رقيب يا من هو بمن رجاه كريم يا من هو بمن عصاه حليم يا من هو في عظمته رحيم يا من هو في حكمته عظيم يا من هو في إحسانه قديم يا من هو بمن أراده عليم. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مسبب يا مرغب يا مقلب يا معقب يا مرتب يا مخوف يا محذر يا مذكر يا مسخر يا مغير. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث خلصنا من النار يا من علمه سابق
يا من وعده صادق، يا من لطفه ظاهر، يا من أمره غالب، يا من كتابه محكم، يا من قضاؤه كائن، يا من قرآنه مجيد، يا من ملكه قديم، يا من فضله عميم، يا من عرشه عظيم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من لا يشغله سمع عن سمع، يا من لا يمنعه فعل عن فعل، يا من لا يلهيه قول عن قول، يا من لا يغلطه سؤال عن سؤال، يا من لا يحجبه شيء عن شيء، يا من لا يبرمه إلحاه الملحين، يا من هو غاية مراد المريدين، يا من هو منتهى همم العارفين، يا من هو منتهى طلب الطالبين، يا من لا يخفى عليه ذرة في العالمين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب. يا حليما لا يعجل، يا جوادا لا يبخل، يا صادقا لا يخلف، يا وهابا لا يمل، يا قاهرا لا يغلب، يا عظيما لا يوصف، يا عدلا لا يحيف، يا غنيا لا يفتقر، يا كبيرا لا يصغر، يا حافظا لا يغفل. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا اللہ کا ذکر ہوا ہے جوشن کبیر سے، چاہتا ہوں ولی اللہ کا ذکر ہو جائے آخر میں منزل مصائب پر۔ علی سے بڑھ کر کوئی اللہ کا ولی نہیں ہے۔ مولا نے فرمایا غدن ترون ایامی، آنے والا زمانہ مجھے یاد کرے گا، ستعرفوننی بعد خلوب مکانی، تم میرے جانے کے بعد مجھے سمجھو گے کچھ۔ کوفہ والے درک نہیں کر پائے علی بن ابی طالب علیہ السلام کو، تو تم میرا احساس کرو گے، تم میری معرفت حاصل کرو گے میرے جانے کے بعد کچھ۔ علی جب دنیا میں تشریف لائے تھے تو سجدہ کیا، جب دنیا سے گئے تو سجدے میں گئے۔ دو سجدوں کے درمیان ہے استغفار۔ علی کا آنا سجدہ ہے، علی کا جانا سجدہ ہے، درمیان میں استغفار ہے۔ یہ درد علی ہے۔ کہتے تھے تم نے علی کے قلب کو بہت رنجیدہ کیا۔ لَوَدَدْتُ أَنَّ اللَّهَ فَرَّقَ بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ، میں خدا سے دعا کرتا ہوں کہ خدا مجھے تم سے دور کر دے۔ کبھی کہتے تھے کاش میں نے تمہیں نہ دیکھا ہوتا۔ اللہ اکبر، کیا درد دل تھا امیر المومنین کے دل میں۔ لیکن کچھ ایسے اصحاب باوفا تھے جنہیں یاد بھی کرتے تھے۔ این عمار، این ابن الطیحان، این ذو الشہادتین، خزیمہ بن ثابت کہاں ہیں؟ اپنے خاص الخاص صاحب کو یاد کرتے تھے وقت آخر۔ جب علی کی خلافت کا چھینا گیا تھا نا تو فرماتے تھے این کانوا ہؤلاء وانا اصلی خلف رسول اللہ، یہ سارے حق چھیننے والے کہاں تھے جب میں تنہا رسول اللہ کے پیچھے نماز پڑھا کرتا تھا۔ عجب امیر المومنین کے غم تھے یہ۔ علی کے مصائب فقط رمضان میں نہیں ہے، علی کے مصائب کا آغاز تب سے جب فاطمہ کا جنازہ رات کی تاریکی میں آیا، جب سیدہ پر جلتا ہوا دروازہ گرتے ہوئے دیکھا۔ علی کے مصائب وہ ہیں کہ حق سیدہ کو غصب ہوتے ہوئے دیکھا، جب بطول کے غسل میت پر علی جیسا فاتح خیبر فریاد بلند کرے۔ جب فاطمہ کو لحد کے سپرد کیا تو فرمایا نفسی علی ظفراتہا محبوست یا لیتہا خرجت مع الظفراتی، اے سیدہ آپ کے جانے سے میری سانسیں میرے سینے میں رک گئی ہیں، کاش ان سانسوں کے ساتھ علی کی جان بھی نکل جائے۔ مولا کتنے مظلوم ہیں، علی خود بھی شہید ہیں، علی کے بھائی جعفر طیار شہید ہیں، علی کی زوجہ شہید ہیں، علی کے بچے شہید ہیں، علی کے پوتے شہید ہیں، علی کے نواسے شہید ہیں۔ تو علی خود شہید، بھائی شہید، زوجہ شہید، بچے شہید، پوتے شہید، نواسے شہید۔ مولا علی کی شہادت کے بعد مولا کی کنیز سے کسی نے پوچھا کہ تم تو علی کے گھر میں رہی ہو نا،
یہ بتاؤ کہ علی کے رجب اور شعبان اور رمضان کیسے گزرتے تھے، کیسی عبادت کرتے تھے؟ کنیز نے جواب دیا تم رجب و شعبان کی بات کرتی ہو، میں نے تو علی کے رمضان اور شوال میں کوئی فرق محسوس نہیں کیا۔ علی کا رمضان اور علی کا شوال برابر تھا۔ اللہ اکبر، علی کے لیے تو ہر مہینہ ہی رمضان تھا گویا، لیکن جو 40 ہجری کا رمضان تھا وہ بڑا مختلف تھا۔ اس رمضان میں علی بار بار فرماتے تھے ان قریب یہ داڑھی علی کے خون سے رنگین ہونے والی ہے۔ اسی رمضان میں ایک شخص کو دور سے دیکھا، اپنے پاس بلایا، کہا تیرا نام کیا ہے؟ اس نے کہا عبد الرحمان ہے میرا نام۔ کہا باپ کا نام کیا ہے؟ کہا ملجم ہے۔ کہا کیا تو بنی مراد سے ہے؟ تجھے کچھ یاد ہے کہ تیری یہودی دایا جب تجھے کھلاتی تھی تو مار مار کر کہتی تھی کہ تو ناقہ صالح کی ٹانگوں کا کاٹنے والا ہے؟ کہا علی آپ تو میرے پورے ماضی کو جانتے ہیں، کہ ہم تو تیرے مستقبل کو بھی جانتے ہیں، میں دیکھ رہا ہوں کہ تیری تلوار سے میرے سر پر شگاف آ جائے گا۔ اللہ اکبر۔ اس نے کہا یا علی اگر ایسا ہی ہے تو یہ میری تلوار مجھے قتل کر دیں۔ امام نے کہا کہ ایک تو ہم واقعے سے پہلے سزا نہیں دیتے، اور فرمایا اس سے کہ مجھے اللہ نے بتلایا ہے کہ تو میرا قاتل ہے، مجھے یہ نہیں بتلایا کہ میں تیرا قاتل ہوں۔ 13ویں رمضان تھی جب مولا علی نے وصیتیں لکھوائیں، حسن اور حسین سے، محمد حنفیہ سے وصیتیں لکھوائیں۔ اچھا ابن ملجم پھر یمن چلا گیا تھا، 18ویں رمضان کو واپس آیا۔ چند فقرے کہنا چاہتا ہوں۔ اب جب آیا تھا تو اس نے مولا علی سے پھر ملاقات نہیں کی تھی۔ تو شب 19 رمضان تھی نا، تو مولا بی بی ام کلثوم کے ہاں مدعو تھے۔ اچھا آپ جانتے ہیں نا کہ بیٹیوں کی باپ سے خاص محبت ہوتی ہے، تو اگر افطار پر باپ آیا ہو بیٹی کے یہاں پر تو کیا کچھ بیٹی کا نہ دل چاہے گا کہ وہ اپنے باپ کے لیے پیش کر دے۔ لیکن بی بی ام کلثوم علی کے مزاج کو جانتی ہے نا، مزاج شناس بیٹی ہے، لہذا بہت مختصر غذا رکھی، پہلے ہی بڑی مختصر غذا رکھی۔ ایک دودھ کا پیالہ رکھا، تھوڑا سا نمک رکھا اور ایک روٹی کا ٹکڑا رکھا۔ یہ علی کا افطار تھا، ایک دودھ کا پیالہ، ایک نمک کا ٹکڑا اور ایک چھوٹی سی روٹی۔ علی نے بی بی ام کلثوم کو دیکھا، فرمایا کہ اے بیٹی آپ تو جانتی ہیں کہ علی نے ایک وقت میں 2 غذائیں استعمال نہیں کی، یہ نمک بھی ہے دودھ بھی ہے، ایک غذا اٹھا لیجیے۔ تو بیٹی تھی، چاہتی تھی کہ بابا دودھ اور روٹی سے افطار کر لیں، تو نمک اٹھانا چاہا۔ کہا بیٹی علی کو نمک بہت مرغوب ہے، دودھ اٹھا لیں۔ ان فی حلالها حساب و فی حرامها عقاب، فرمایا دنیا کے حلال میں حساب ہے، دنیا کے حرام میں عقاب ہے۔ 2 لقمے کھائے، پانی پیا، شب قدر تھی، طویل سجدوں میں اور عبادت میں مشغول ہو گئے۔ بی بی ام کلثوم بیان کرتی ہیں کہ یہ کوئی پہلی رات تو نہیں تھی نا کہ میرے بابا نے میرے گھر میں افطار کیا تھا، لیکن آج کیفیت بڑی عجیب تھی۔ بار بار گھر سے باہر نکلتے تھے، آسمان کو دیکھتے تھے، فرماتے تھے خدا کی قسم یہ وہی رات ہے۔ کہتے تھے انا للہ و انا الیہ راجعون، کہاں نام حیدر کرار پر ہونے والے، بی بی فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہا کے عزادار، امام حسین علیہ السلام کے عزادار، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ تو بالآخر بی بی ام کلثوم نے پوچھ لیا کہ بابا آپ کی یہ کیفیت کیوں ہے؟ کہ بیٹی آپ تو جانتی ہیں کہ آپ کا باپ دنیا کا سب سے بڑا بہادر اور شجاع ہے، آج تک علی کے دل میں کسی کا خوف نہیں آیا، لیکن آج علی کو مالک الملک کی بارگاہ میں جانا ہے۔ یا امیر المومنین یا حیدر کرار، آج علی کو قادر مطلق کی بارگاہ میں جانا ہے۔ بس ابھی یہ مولا گفتگو فرما رہے تھے کہ گھر کے باہر تلواروں کی جھنکار کی آواز سنائی دی۔ مولا علی گھر سے باہر تشریف لائے تو دیکھا حذیفہ یمانی 40 جوانوں کے ساتھ علی کے گھر کا پہرا دے رہے تھے۔ مولا نے کہا حذیفہ یہاں میرے گھر سے باہر کیوں آئے ہو؟ کہ مولا آپ روز یہ فرماتے ہیں کہ میری زندگی کا آخری رمضان ہے اور ان قریب علی کی داڑھی خون سے خضاب ہونے والی ہے، تو تف ہے ہماری زندگیوں پر کہ اگر ہمارے ہوتے ہوئے کوئی آپ تک پہنچ جائے مولا، تو ہم نے یہ ارادہ کیا ہے کہ اب ہم آپ کے گھر کی حفاظت کریں گے تاکہ کوئی آپ تک پہنچنے نہ پائے۔ مولا علی نے حذیفہ سے پوچھا یہ بتلاؤ حذیفہ میں کون ہوں؟ کہ مولا آپ میرے امام ہیں۔ کہ تمہیں امام حکم دیتا ہے اپنے گھر واپس چلے جاؤ۔ یہ وہ علی ہے جس نے موت کو خود اپنے اختیار سے قبول فرمایا ہے، سبحان اللہ۔ کہ میں تمہیں حکم دیتا ہوں اپنے گھر واپس چلے جاؤ۔ اب حذیفہ یہ کہتے ہیں کہ میں جوانوں کے ساتھ واپس تو ہوا، لیکن میں مڑ مڑ کر علی کا چہرہ دیکھتا جاتا تھا کہ کہیں یہ وہی رات نہ ہو۔
حذیفہ کہتے ہیں حکم امام تھا لہذا میں گھر آ گیا، اللہ کی مصلحت یہ ہوئی کہ میں خلودگی کے عالم میں چلا گیا۔ اچھا جب علی گھر سے نکلے نا تو زنجیر، جو در کی زنجیر تھی وہ کمر بند میں اٹک گئی، اور علی نے فرمایا یا علی اجر الحیات مکل الموت، اے علی اپنی کمر کو موت کے لیے تیار کر لے، فإن الموت لاقیک، اب موت تجھ سے ملاقات کرنے والی ہے۔ اب مولا کے گھر میں جو مرغابیاں پلی ہوئی تھی، مرغابیوں نے گھیر لیا حق کے ولی کو۔ انہوں نے منقاروں میں علی کا لباس تھام لیا۔ مولا نے فرمایا انہیں دانا پانی دے سکو تو انہیں اپنے گھر میں رکھنا ورنہ آزاد کر دینا۔ علی پسند نہیں کرتا کہ اس کے گھر میں کوئی جانور بھوکا پیاسا رہ جائے۔ اللہ اکبر۔ اسی کوفہ کے بازار میں سکینہ، سوال ہے آپ کوئی سکینہ کو ایک کوزہ یاد دینے والا نہیں تھا، کوئی پانی پلانے والا نہیں تھا۔ خدا آپ کی گریہ کو امیر المومنین کے حق میں قبول فرمائے، آپ کے مرحومین کے درجات بلندتر فرمائے یا اللہ۔ مولا نے ایک جملہ فرمایا، یہ علی جیسا فصیح و بلیغ ہی کہہ سکتا تھا، سوائح تتبعها النوائح۔ اس وقت تو اس گھر سے مرغابیوں کی آواز آ رہی ہے، کچھ دیر بعد یہاں سے نوحوں کی آواز بلند ہونے والی ہے۔ علی مسجد میں آئے، سوئے بوؤں کو بیدار کیا، ماذنے پر پہنچے، اذان دی۔ یہ وہ آخری اذان ہے جو علی نے مسجد کوفہ میں خود دی تھی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ دفعتاً حذیفہ یمانی کی زوجہ نے انہیں بیدار کیا اور کہا جا کر دیکھو مسجد میں کیسی آوازیں آ رہی ہیں۔ مسجد میں آواز آ رہی تھی تحدمت واللہ ارکان الہدی، خدا کی قسم ہدایت کا رکن منہدم ہو گیا۔ قتل ابن ام المصطفیٰ، مصطفیٰ کا چچا زاد بھائی مارا گیا۔ قتل علی المرتضیٰ، یہ آسمان سے صدائیں آ رہی تھی علی مار دیے گئے۔ ابن ملجم کی تلوار چلی، علی کا منز تو پارا ہو گیا تھا۔ علی جاتے ہوئے کہتے گئے بسم اللہ وباللہ وفی سبیل اللہ وعلی ملت رسول اللہ فزت ورب الکعبہ، کعبے کے رب کی قسم علی کامیاب ہو گیا۔ اولین اور آخرین میں سوائے حجت کے کوئی جملہ کہہ نہیں سکتا عزیزوں، فزت ورب الکعبہ، کعبے کے رب کی قسم علی کامیاب ہو گیا۔ علی نے آخری جملہ کہتا ہوں مسجد کی خاک اپنے سر پر رکھی اور قرآن ناطق نے قرآن صامت پڑھنا شروع کیا۔ منہا خلقناکم، اسی مٹی سے خلق کیے گئے، وفیہا نعیدکم، اسی میں پلٹائے جائیں گے، ومنہا نخرجکم تارۃ اخری، اسی مٹی سے دوبارہ اٹھائے جائیں گے۔ وصلی بایماء، مقتل میں ہے کہ بقیہ نماز علی نے اشارے سے مکمل فرمائی۔ ہاتھوں کو جوڑ کے عرض کروں گا مولا ان تمام مصائب کے بعد آپ کا سر زخمی تو ضرور ہے سجدے میں، لیکن سجدے سے خود سر آپ نے اٹھا لیا تھا۔ لیکن لا یومک یومک یا ابا عبداللہ الحسین، حسین کا سر سجدے سے خود نہ اٹھ سکا۔ صدا کی اللہ قد قتل الحسین بکربلا، اللہ قد قتل الحسین بکربلا، حسین کربلا میں ذبح ہو گئے، حسین کے سروں کے نیزہ پر بلند ہوا۔ دور سے بیٹے نے دیکھا سلام علیکم یا ابا عبداللہ۔ ایک آخری جملہ اور کہتا ہوں، علی کی بیٹیوں نے آواز سنی، علی کی بیٹیاں گھر کے دروازے پر آ گئیں، فرمایا واہ ابتا واہ علیہ، اے ہمارے بابا۔ علی کا زخمی سر دیکھا، میں کہوں گا کربلا میں بھی ایک بیٹی نے باپ کا زخمی سر دیکھا، لیکن وہ جسم سے جدا ہو چکا تھا، لیکن وہ فریاد کرتی تھی من الذی قطع وریدک، بابا آپ کی گردن کی رگیں کس نے کاٹی؟ من الذی خضب شیبک بدمائک، بابا آپ کی داڑھی کو خون سے رنگین کس نے کیا؟ جیسے حسین مارے گئے ویسے کوئی۔ جب بیٹی کی گود میں باپ کا سر تھا، اتنے تماچے لگے کہ رخساروں کا رنگ بدل گیا۔ آپ کی صدائیں بلند ہیں، لیکن جب بھی حتیٰ شب مصائب امام علی جب آتی ہے نا، تب بھی میں نے کسی کتاب میں یہ نہیں دیکھا کہ آج شب زیارتی علی ہے، بلکہ اعمال کی کتاب میں لکھا ہوتا ہے آج شب زیارتی حسین ہے۔ شب 19 رمضان بھی زیارت ہے حسین، شب 21 رمضان بھی کہا حسین کی زیارت کرو۔ علی کے مصائب کی رات ہوتی ہے لیکن کہا حسین کی زیارت کرو۔ سبحان اللہ۔ اپنے دلوں کو کربلا لے کر چلے، السلام علی الحسین وعلی
علي ابن الحسين ما شاء الله وعلى أولاد وعلى أصحاب الحسين يا حسين يا حسين يا حسين يا حسين